أتظن أنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي؟ عبثا تحاول، لا فناء لثائر، أنا كالقيامة ذات يوم. لا أنت لا ربعك تخوفون كلبي، والله العظيم لا أنت لا ربعك تخوفون كلبي. مو هنا، مو باللعبة، لأن اللعبة لعبة، قاعد أحكي لك لا بالحقيقة لا باللعبة. ما تخوف كلبي والكعب والعن أبو شوارب، إذا عندك شوارب طبعا، وأنا قلت لك شواربك مو شوارب، شوارب نسوان. مسعودة مسعودة في حبك ميت موت، مرة صدفة يا جماعة كنت مقعمز في الصالون، كنت نقرمش في دلاعة، بعدها من التلفون مشيت نجري قمت السماعة، قلت له قلت شكون؟ طلع واحد طالب لي داعة، تفلقت وناض علي العون. مسعودة مسعودة في حبك ميت موت، مرة خاطم بالسيارة لقيتها تكنس بالعرجون، بيديها دارت لي إشارة، قلت لها زي المجنون. مسعودة مسعودة في حبك ميت موت، مرة خاطم بالسيارة قالت لي وين الكراطون؟ ليش تبيعها ليش خسارة؟ شورك بتولي سحنون. مسعودة طلعنا ساعتها عندنا احنا داو نيبرا ون دخيراتها ما اعرفهم لكساس. المهم ترى عم درسنا على الحداق، لكن تقريبا راهو دبت بيك يا رجل، ودرسنا على الشيل عبينا منه خبزه. المهم شو يا سيدي درس على الكوش يا سيدي، خلينا نعبوا بنزينه. قال لي انا ما هوش ناقصنا سكر، فوت فوت. قلت له بحث. مشينا المهم بهذيك النيبره، الحق انا عجبتني فرنسا الحق. قلت يا سيدي خلينا ندرسوا على الصوار نحلقوا. قال لي انا مبكره وكيف ليش بسكوت ما تجيبش المية كانك جعان. المهم سجدنا طط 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 الصرع هذاك الوقت اللي يهدي المية. انا من هدنا في هذاك الملعب ما قدرتش نلعب الواحد انا شطرنج. جماعة قلت لهم خير الشمس طاحت هينوضوا، قالوا لا لا بنقعد انا بنجرب. قلت لهم باه. المهم هذاك الوقت نقرا في الصف السادس انا نخدم، نسيب العمل. هذاك الوقت نور يا ود البلاد، ما عنديش كتيب ليبي وما نبيش كتيب ليبي، ومن غير كتيب ليبي نجي وننفذ فيك بالليبي. عارفك في الدوا تفشك نتلاقوا تقول وين يا حبيبي، انت مش موضوعي اللي شد ظهرك بيه في جيبي، شرعك تفشك تطلع برا مش معروف مصيرك. انا البندوره الحمراء مزروعة بين الخضرة، انا البندوره.